عائلة المغرب الكبير، السلام عليكم. بزاف الناس كانوا كيقولوا بلي المغرب ماشي هي الدولة الكبيرة اللي تقدر تواجه جوج ديال الجبهات مع جوج ديال الدول اللي كتعتبر من الدول الكبيرة. اييه، جبهة مع اسبانيا وجبهة مع المانيا. اسبانيا معروفة بان احدى الدول ديال الاتحاد الاوروبي وحلف الناتو، شأنها شأن المانيا حتى هي من الاتحاد الاوروبي وحتى هي من حلف الناتو. ألمانيا عندها واحد الثقل في المجتمع الدولي، إسبانيا عندها مجموعة من الحلفاء، ولكن المغرب كان في الأول وحده واقف ضد هذه الجبهات. من بعد سمعنا بعض الأصوات ديال البرلمان العربي، بعد مجلس التعاون الخليجي، الدعم ديال بعض الدول خصوصا في ملف الصحراء، ولكن في الواقع ما كاينش شي دولة اللي اتخذت شي إجراء اللي نقدروا نقولوا بأنه إجراء اللي داعم 100% الموقف المغرب أمام إسبانيا أو لا أمام ألمانيا. ما عليناش، إسبانيا كان المغرب موجه كل التركيز لها، فظن الجميع بانه نسى الملف ديال المانيا. حتى المانيا براسها تخدعات في هذه القضيه واعتبرت بان المغرب مادام الازمه ديالو مع اسبانيا وجه مجموعه من الاوراق الضاغطه ضد اسبانيا، فهو نسى الملف ديال المانيا، وممكن المانيا انها تستغل هذا الظرف. شنو بغات دير؟ دارت ثلاثه ديال الخطوات، ثلاثه الخطوات مهمه. الخطوه الاولى هي ان بلغات الناس ديالها ديال المانيا اللي كاينين في المغرب، وهي رساله مشفره موجهه للخارجيه المغربيه. قالت يعني الناس المانيا بانه كتنصحهم بانهم يرجعوا في حالتهم الالمانيه ويخرجوا من المغرب، لان السفاره الالمانيه ما بقات كتعاونهم بوالو، لان الاتصال ما بين المغرب وما بين السفاره والمؤسسات الداعمه الالمانيه في المغرب راه ما بقاش الاتصال. المغرب ما رد حتى بشي حاجه وخلاها هكا كيف ما كيقولوا حطها في الثلاجه. هذه الخطوه ما دارت حتى شي رد فعل لا في المغرب ولا حتى الناس ديال المانيا، لانهم عايشين في المغرب سواء المستثمرين سواء السياح، فما عندهم حتى شي مشاكل، غالبا كتدوز الامور بصفه عاديه. هذه النقطه الاولى. النقطة الثانية جات وقالت بأن بما أن المغرب كان مقلق أنه ما تمش الاستدعاء ديالو في مؤتمر برلين الأول، فأجي نعيطوا له في مؤتمر برلين الثاني. كانت كتظن بانه ملي غتعيط له غيمشي يسي بوريطه وغيجلس والمغرب غادي ينسى هذا الخلاف، لانه بمجرد ما المغرب غادي يقبل هذه الدعوه فهو في نفس الوقت غادي يكون قبل جميع الاشياء اللي دارتها المانيا المغرب، والخلاف تسالى وصافي. انني قبلت نجي للبرلمان جوج لانك عوضتي لي البرلمان برلين واحد. والحقيقه عكس ذلك، المغرب المشكل ديالو مع برلين او مع المانيا ماشي غير مؤتمر برلين واحد، كاين مؤتمر برلين، كاين واحد الجماعه اللي خلاوها واحد المرتزقه اللي داروا واحد الشرويطه اللي كيسميوها عالم ديال جبهه انفصاليه، داروه وخلاوه فوق البرلمان 24 ساعه. كاين الاحتضان ديال محمد نجيب او الارهابي اللي هارب لالمانيا واللي احتضناته ومخلياه انه يهضر كيف ما بغا، والمغرب كيطالب بالتسليم ديالو، المانيا رافضه. اكثر من هذا انه كان غادي يخرج من المانيا ويمشي لاحدى الدول، وكان عند الانتربول الدولي واحد المذكره الاعتقال ديالو الى خرج من المانيا، وسربات المخابرات الالمانيه هذه المعلومات لمحمد نجيب وما خرج. وهذا كيتنافى مع التعاون الامني اللي كاين ما بين المغرب والمانيا. زيد على ذلك هاد المساله ديال برلين، زيد عليها مجموعه من المواقف المعاديه للوحده الترابيه والصحراء المغربيه. مثلا فاش المانيا طلبت من امريكا، او هي الدوله الوحيده اللي طلبت عقد لقاء عقب اعتراف ترامب بمغربيه الصحراء باش تراجع امريكا هذا القرار. اذا كانت مواقف كثيره، وكذلك ما بغيناش ندخلوا في التفاصيل اللي داعمه القرارات ديال مجموعه من الدول اللي معاديه للوحده الترابيه. اذا هذه هي كل النقط. فالمغرب الى قبل نقطه واحده اللي هي يمشي المؤتمر برلين، كان هذه النقاط الاخرى ما كاين عندها حتى شي ضرر، ما كاين عندها حتى شي سبب علاش المغرب غيبقى في هذه العلاقه اللي عنده دابا مع المانيا. المانيا خطأت الحسابات 3 المرات، ونعطيكم المره الثالثه لانها دابا كانت دارت واحد الاعلان بانها جمدت حوالي مليار او عفوا مليون ديال الاورو و30 مليون ديال الاورو الا ما خانتنيش الذاكره في هذا الرقم. المهم مجموعه من المبالغ الماليه الكبيره اللي كانت كتوجهها مؤسسات داعمه للمغرب.
يعني بصفه ديال هبات او مساعدات او حسوها كيف ما بغينا. فكانت جمداتها، وفي واحد التصريح في حوار مع جريدة اسبريس كانت ألمانيا صرحت بالفعل، أكدت هذا الخبر وقالت بأنها ماشي لغتها وإنما فقط جمداتها. علاش جمداتها؟ عطات تبرير اللي هو أن ألمانيا كتعطي هاد الفلوس للمغرب عن طريق مجموعة ديال المساعدات ديال واحد المنظمات ديال الإعانة. وهاد المنظمات اليوم في قطيعه، ما كاينش تواصل ما بينها وبين السلطات المغربيه في اطار هاد الازمه اللي ما بين المغرب وما بين المانيا. فما يمكنش هاد المؤسسات تنوض تصرف هاد الفلوس هذه او تعطيها لشي بلاصه او لشي منظمه بدون العلم وبدون التنسيق مع المنظمات او مع السلطات المغربيه. اذا هنا كتقول المغرب الا بغيتيني نعطيك هاد الفلوس هذه فخصك ترجع العلاقات بيني وبينك. المغرب اكيد المغرب هو ضارب حسابه لهذا الشيء كامل. المغرب ما قطع العلاقات او لا جمد العلاقات مع المانيا الا وكان ضارب حسابه. المغرب ما وافق انه او بعد ما رفض انه يمشي لبرلين جوج الا وهو موجد لشي حاجه اللي هي اكبر. اكيد ان المغرب عنده سياسه خارجيه، وشفنا هذا الشيء كانه كيلعب واحد بذكاء في رقعه الشطرنج ديال السياسه كيف ما شفناه مع اسبانيا ومع غيرها. فمثلا حتى في التعامل ديالو مع الجزائر فشلنا حتى ان التصريحات المغربيه ومجموعه ديال مجموعه ديال رد الفعل المغربي تجاه الجزائر ما كانش بديك القوه الكبيره والعنف اللي كانوا كينتظروا البعض. وكاين البعض اللي كيقول علاش المغرب ما يردش بنفس الطريقه، كنهضروا على المستوى السياسي ومستوى السلطات العليا، علاش ما يردش بنفس الطريقه على الاستفزازات ديال الجزائر او على الاتهامات ديالها، خصوصا بعض الاتهامات الخطيره اللي كتقول ان المغرب كيمول جماعات مثلا الماك، مجموعات اللي كتطالب باستقلال ما يسمى بمنطقة القبائل عن الجزائر. المغرب نفى ذلك ولكن ما ردش بشي طريقه كبيره. علاش؟ لانه كيفكر بالذكاء. الجزائر هي جاره، الا كان اليوم العداء ممكن غدا تولي صداقه، كيخلي طريق للمستقبل. اكثر من هذا ما يمكنش يفتح ليه واحد الجبهه ديال واحد الجاره اللي معاه يوم بعد يوم. اكثر من هذا كاين واحد مجموعه ديال الدول اللي هي صديقه واللي هي داخله في هذا الوساطه، واكثر من هذا كاين مجموعه ديال الاعتبارات. اذا المغرب ما كيتصرفش بغباء سياسي، ولكن اليوم عدم حضور ناصر بوريطة المؤتمر برلين كان واحد الضربه اللي هي كبيره، كانت واحد الرساله ماشي موجهه فقط لالمانيا ولا اسبانيا ولكن موجهه لدول كثيره باش تعرف بان المغرب حتى اذا كان اقتصاديا ماشي من الدول الكبرى، ما عندوش ثروات ديال الغاز الطبيعي والبترول وما الى ذلك حاليا، ولكن ربي عطاه واحد النعمه اللي هي كبيره، عطاه نعمه العقل، عطاه النعمه ديال حب الوطن، عطاه النعمه ديال ان السياسه الخارجيه المغربيه بدعم من الشعب وولاد الوطن الحر سواء داخل المغرب او خارج المغرب، اللي كنجددوا التحيه للجاليه المغربيه لان دائما بصراحه كتكون خط الدفاع الاول خارج المغرب، هي اللي كتنقل الصوره والاطروحه المغربيه والطرح المغربي امام المجتمع الدولي باللغات ديالهم. يعني الماني واخا نقيل انا نهضر راه ما غيفهمنيش، ولكن احد الجاليه ولا واحد من المواطنين اللي في الجاليه نحدو كيسمع كلامنا او لا هو عنده قناعات وكيوصلها لهذاك الالماني باللغه ديالو بالثقافه ديالو، فكتوصل احسن من اكثر اعلامي كيهضر بالعربيه. اكثر من ذلك فهما السفراء بصح ديال المغرب، لان يعني الانسان ملي كيشوف مغربي وكيتحدث معه وكيعاود له على الوطن ديالو وكيعاود له على المسائل اللي واقعه وكيفاش داير الشعب ديالنا وكيفاش داير المغرب، فكيحبب المستثمرين يجيو، كيحبب ان السياح يجيو، فهو كيف ما قلنا سفير للمغرب في الدول العالم. تحيه اخرى، تحيه للمغاربه اللي وسط الارض الوطن واللي رغم كل المشاكل اللي يقدر يعيشها المواطن المغربي ما كينساش حب الوطن ديالو وما كينساش الدفاع ديالو على الوحده الترابيه كامله. هي ممكن اننا يكون عندنا مشاكل بعضياتنا ولكن امام العدو كلنا يد وحده، والمغرب كبير وغادي يبقى كبير. رساله وجهتها لكم كنتمنى انها توصل. دائما احنا معكم ومع الوحده الترابيه. وصلنا لنهاية هذه الحلقة، ما تنسوش تدعمونا بالضغط على زر الاعجاب والاشتراك في القناة وفي صفحة الفيسبوك. ودمتم في رعاية الله، دمتم سالمين، والسلام عليكم.